انك تكتب مشهد مخيف دي حاجة صعبة جدا، خصوصا لو كانت انيميشن، لان هو مفيش بشر قدامك، حرفيا كله رسم. وانا هنا مش بكلمك على مشهد مفزع، لا مخيف. يعني المفزع ده مثلا اللي هو زي انا دلوقتي بكلمك عادي فجأة اقوم معلي صوتي ومتهور عليك، فاهم قصدي؟ ده مش اللي انا بتكلم عليه. انا بقى جاي النهارده اكلمك على مشهدين من اكتر المشاهد المرعبه في تاريخ الانيميشن، وافضل مشهدين مرعبين بالنسبه لي. مشهد من بوس ان بوتس ذا لاست ويش، ومشهد من الحلقه اللي قبل الاخيره من بوجاك هورسمان. هنحكي قصتهم وتحليل للمشهدين وايه المشترك بينهم وليه هما مرعبين، وازاي نتعلم منهم نعمل مشهد بيخوف في الانيميشن. ده هيكون موضوع الفيديو. بس قبل ما ابدا، لو وراك صلاة او اي حاجه مهمه روح خلصها الاول وتعالى اتفرج على الفيديو، كده كده مش هيطير. ويلا بينا ندخل في الموضوع. طبعا مش محتاج اقول ان هيكون في حرق كبير لاحداث بوجاك هورسمان، كده كده ما تشوفوش احسن مسلسل كئيب قوي ومش هيعجبك، مش برشحهولك الصراحه. بس خلينا بقى مع المشهد نفسه. المشهد في الحلقه 15 من الموسم السادس اللي هي ذا فيو فروم هاف واي داون، الحلقه قبل الاخيره. الحلقه اللي قبلها عشان تبقى مجاري في الاحداث، بس بوجاك بعد ما كان مدمن كل البلاوي الزرقاء اللي في التاريخ بطل وقدر يتعافى بعد رحلة كبيرة جدا طول المسلسل يعني. لكن بسبب احداث كتيرة حصلت، وهو اصلا كان عنده البيت الكبير قوي بتاعه ده اتاخد منه واتكنسل من المجتمع ومحدش بقى بيطيقه، وكمان خد صدمة كبيرة قوي، فده خلاه يرجع ان هو يشرب تاني، ودخل بيته اللي هو اصلا ما بقاش بيته، وهو في حالة يعني زبالة جدا، واقتحم يعني البيت. وبتنتهي الحلقة دي هو بيتفرج على نفسه وهو شباب، وبنشوف شكله دلوقتي وقد ايه الوضع بقى بائس. ده كده كل اللي انت محتاج تعرفه قبل ما نخش على الحلقة نفسها. الحلقة بتبدأ بداية غريبة بان بوجاك قاعد في قصر مع ناس كتيرة، وكلهم شخصيات كانت في حياته توفوا، وكلهم قاعدين بياكلوا. لكن الغريب ان بوجاك يبدأ يلاحظ ان الاكل اللي بياكله ده مش طبيعي. كلهم محطوط قدامهم اكل عادي، لكن بوجاك عمال بياكل في ادوية وحبوب. وحتى لما يجي يشرب من المية اللي محطوطة قدامه يلاحظ ان المية طعمها كلور. دي تبان تفاصيل كده جانبية اتعملت في المشهد ما عليهاش تركيز كبير، لكن هنعرف اهميتها لحد ما بنشوف مشهد مهم بيجمع بوجاك وسكرتيريت اللي هو حصان السبق. اصلا هو شخصيه حقيقيه لكن معموله هنا كرياضي كان قدوه بوجاك وهو صغير، وفي نفس الوقت بعقليه ابوه، لانه هو كان بالنسبه له سكرتيريت هو كان القدوه، وابوه ما كانش موجود في حياته بشكل كبير. المهم بنعرف من بوجاك ان ده حلم بيتكرر عنده كتير، وبيصحى في النص كل شويه، وانه كده كده يعني شويه ويقوم. فسكرتيريت بيرد عليه ويقول له مين قالك ان انت هتقوم؟ انت مش فاهم شكلك. هو بيرمي السيجاره اللي كان بيشربها في الميه عشان نبص على الميه او حمام السباحه نلاقي جسم بوجاك مرمي في وضعيه الغرق. بوجاك بيطلع يجري على هيرب ويقول له ان انا لازم اصحى. بوجاك يبدأ يدرك اللي بيحصل له ويتابع تحركاته ويفتكر هو عمل ايه، وده اللي بيخلي المشهد مرعب اكتر. بوجاك بيفتكر ان هو طلع البيت ونزل المية، لكن هو مش عارف هو لما نزل المية هل هو غرق ولا لا. مش عارف ازاي وصل للنقطة دي، ومش عارف ايه مصيره بعدها. لكنه فاكر ان هو اتكلم في التليفون، فهو ازاي اتكلم في التليفون وهو كان في المية؟ I found some pills and then I went swimming. No, wait, I got out of the pool. بوجاك بيدرك ان هو لازم يلاقي التليفون علشان يقدر يصحى. يحاول يجري لكن الباب بيتقفل، لكن العرض لسه مستمر. يطلع سكرتيريت يقول قصيدة في غاية الرعب، واللي بتتكلم عن الطريقة اللي مات بيها لما يعني نطة عالية قوي. ما ينفعش اقول اكتر من كده في التفاصيل عشان اليوتيوب ما يشيلش الفيديو، بس انت فاهم انا بتكلم عن ايه يعني. المهم العرض بيستمر السواد بيطارد بوجاك، وبوجاك مازال في محاولة ان هو يلاقي التليفون علشان يفوق، لكن يكتشف ان هو فعلا اتكلم في التليفون بعد ما لقاه. لكن لما كلم ديان اللي هي كانت المفروض تيجي عشان تساعده، هي اصلا مش موجودة هنا وما ردتش عليه وما سمعتهوش. فبوجاك بيتحط في الامر الواقع، وان هو يتقبل فكرة ان هو ما يقدرش يعمل اي حاجة، وهيقابل مصير مجهول. يا اما حد يجي ينقذه، يا اما هو خلاص انتهى. بتنتهي الحلقة بان السواد بيغطي المكان بالكامل، واحنا مش عارفين ايه اللي هيحصل بعدها. Good. Yeah? Yeah.
My day was good. فلو انت قلقت وبتسال بوجاك مات ولا لا، هو لا ما ماتش يعني. الحلقه اللي بعدها طلع، وانا طبعا حرقت المسلسل كله فمش فارقه طالما انت مكمل لحد هنا يعني. المهم اكتر حاجه مرعبه في المشهد ده بالنسبه لي فكره ان هو مش عارف هيعمل ايه، او بمعنى ادق مش عارف ايه اللي مستنيه، وان واحد من الاحتمالات ان هو ميت. الحلقه بالمناسبه تقييمها على IMDb 9.9، وهي تالت او تاني مكرر يعني كاعظم حلقه في تاريخ المسلسلات كلها. اقل وصف ممكن يتقال عن الحلقه دي انها خلتني اخاف. بوسن بوتس الاسطوره، الفيرلس هيرو، الماتشو جاتو، عايش حياته بالطول وبالعرض، او بمعنى صح حيواته. بص عايش من غير خوف، يعمل المغامرات ويحارب الوحوش من مكان لمكان، وعمره ما استقر في حته، وطبعا غروره في السماء. وده ببساطه لان جاتو كومبوتاس تياني نويبي بيدس عنده 9 ارواح، وده منطقي في عالم شريك اللي هو مبني على الخرافات والاساطير. المهم كل ده بيتغير بعد ما بوس بيواجه عملاق دلمار وبيقدر يهزمه، لكن في الاخر بيموت. بس بيعرف ان دي الموتة التامنة ليه، وان هو استهلك 8 من 9 حيوات بتوعه. الدكتور بينصحه ان هو ينتهي من المغامرات ويقعد عند اي حد ممكن يثق فيه، لكن بص ما عندوش حد واثق فيه، فبيرشح له واحدة اسمها ماما لونا بتربي قطط. المهم بوس بيستهزأ بكلام الحلاق او الدكتور لانه بيعمل كل الحاجات دي في وقت واحد، ويروح البار ويشرب ليتشي لحد ما فجأة بيواجه اللوبو، واللي هو سائق جوائز محترف جدا. وبوس بيواجهه بمنتهى الثقة زي ما بيتعامل في الطبيعي، لكن بنكتشف ان الديب او اللوبو ده اقوى منه بكتير ومكسحمه. لحد ما بيفتح دماغ بوس وتبدأ تنزل دم، وبيوقع السيف من بوس وبيطلب منه انه ياخده علشان يكملوا المواجهة. بوس لأول مرة في حياته بيخاف لانه خلاص ما عندوش الضامن ان ويبي بيدس خلصوا، يضطر يهرب في المجاري بطريقة مهينة جدا. الأسطورة أول مرة بيخاف بيقرر ان هو يعتزل في الاخر ويروح لماما لونا دي، وبينطفي تماما وبيتأقلم مع الوضع، خلاص ان هو بقى قط بيت. لكن الحاجة اللي بترجعه لما بيسمع جولدي لوكس والدببة بيحاولوا ان هم يسرقوا خريطة نجمة الاماني، واللي طبعا بتحقق امنية واحدة لأي حد، فهو بيحاول يروح يجيبها ويرجع ال9 ارواح بتوعه. وصلوا غابة الظلمة اللي فيها النجمة، وبعد احداث كتيرة وكيتي سوفت بوز رجعت واتحدوا مع بعض شوية، والكلب اللي هو بريتو اللي فضل مجاريه طول الفيلم وملازمه، بنوصل بقى للمشهد المهم قوي ده. بص في الغابة بعد ما بعد كتير قوي عن اللوبو، فجأة بيسمع الصفارة بتاعته تاني. شعر جسمه كله بيقف وبيتفرج قدامه على مشهد مرعب. الديب جه وراه كل المسافة دي، وده معناه ان هو مش طبيعي. انا مش عارف ده ازاي ده وصل لحد هنا وعايز يموتني للدرجة دي كده ليه. بص بيسيب كل حاجة وبيجري ويبدأ يشوف خيال الديب في كل حاجة علشان الوضع بيبقى اخطر. وبوس يجيله بانيك اتاك ويبدأ قلبه يدق بسرعة جدا، حرفيا بيجري عشان ينفد بحياته من شخص قوي جدا عايز يقتله وهو مش عارف وصله ازاي. فالموضوع فيه غموض ورعب ومصير غير معلوم برضو، انت مش عارف الشخص ده هل يقدر فعلا يقتله ولا لا، بس هو كان قريب جدا من ده. اقل حاجة ممكن اوصف بيها المشهد ده هي دا موتشو ميدو. المشترك بين المشهدين دول الحقيقة هي فكرة الغموض والمصير الغير معلوم، فكرة ان انت مش عارف ايه اللي هيحصل. هو يقولك دايما ايه، الناس تخاف اللي ما تعرفوش، فده عامل رئيسي عشان تخلي شيء مخيف ان هو يكون غامض. ما انت لو عارفه هتخاف، لكن لو انت مش عارفه هتخاف اكتر. يمكن انا ما بعرفش اكتب سكريبتات ولا مسلسلات ولا الحاجات دي، لكن انا بعتبر المشهدين دول يعني زي تعلم منهم ازاي تكتب حاجة زي كده اصلا. ففي الاخر عايزك تقولي رأيك في الفيديو ده، هل انت شايف المشهدين دول حلوين او مرعبين زي ما انا بقول؟ وعايز مقترحاتك، يعني قولي كده مشهد برضو مرعب بالنسبة لك او انت فاكره او معلق معاك وحلله كده. بص في التعليقات ايه، عيش دنيتك.
بالمناسبة حاجة عايز اقولها، ان القناة تمت سنة تقريبا من اسبوع، ودي حاجة جميلة جدا. يعني انا كنت بادئ القناة دي حاسس انه كان امبارح مثلا. فشكرا لكل الناس اللي معايا في القناة لحد دلوقتي. وقلت الفيديو ده يكون ايه متكلف كده، والفكرة يعني ايه مش مباشرة، كاحتفالا يعني بان احنا بقالنا سنة على اليوتيوب وبس. شكرا لو كملت الفيديو لحد هنا. لو عجبك الكلام لايك واشتراك وبس. سلام.